بسم الله الرحمن الرحيم. مراتب تفخيم حروف الاستعلاء. نظم الإمام محمد بن أحمد بن الحسن بن سليمان الشهير بالمتولي رحمه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نصوا بأن حرف الاستعلاء مفخم بدون ما استثناء، لكن وجدنا نحو غل يتخذ مرققا كما علينا قد أخذ. فما جواب هذه المسألة عندكم فتوضحوه بالتي يهدى السلام أولا إليكم، وبعد فالجواب درا ينظم. حروف الاستعلاء فخم مطلقا، وقيل بل ما كان منها مطبقا، والأول الصواب عند العلماء، ولكن الإطباق كان أفخما. ثم المفخمات عنهم آتية على مراتب ثلاث، وهي مفتوحها مضمومها مكسورها، وتابع ما قبله ساكنها. فما أتى من قبله من حركة فافرضه مشكلا بتلك الحركة. وخاء إخراج بتفخيم أتت من أجل راء بعدها إذ فخمت، وقيل بل مفتوحها مع الألف وبعده المفتوح من دون ألف، مضمومها ساكنها مكسورها. فهذه 5 أتاك ذكرها، فهي وإن تكن بأدنى منزلة فخيمة قطعا عن المستفلة. فلا يقال إنها رقيقة كضدها تلك هي الحقيقة. فلا تكن مستشكلا لقولهم فخيمة في كل حال إذ علم. والاختبار شاهد لقولنا، فكن بصيرا بالعلوم متقنا. تم الجواب شافيا ويختم باسم السلام دائما عليكم.